تطير عالياً، الريح تساعدنا والأصدقاء حولنا. إذا سقطت قليلاً لا تحزن أبداً، نجرب مرة ثانية لا نيأس أبداً. نطير مع الريح، نضحك ونلعب، نرفع الطائرات ونفرح ونغني. نطير مع الريح، السماء تحلو، كل يوم جديد مغامرة معنا تكمل. واو! الهواء اليوم قوي. ماذا لو لعبنا بالطائرات الورقية؟ نعم يا دردور، إنها فكرة رائعة ومسلية أيضاً. لقد جلبت كل الأغراض اللازمة لنصنع الطائرات. انظروا يا أصدقاء، امسكوا الطائرة هكذا ولا تنسوا شد الخيط جيداً وربطه. يجب أن تكون جميع الأجزاء مشدودة. انظروا كيف تطير. لقد نجحت، انظروا كيف طارت طائرتي. أحسنت يا زعدور. لا تنسوا متابعتي على صفحة الفيسبوك والإنستغرام. ما هذا؟ ساعدوني. لا تقلق يا زعدور، سنحاول مجدداً. كان هذا مسلياً. والآن لننطلق من جديد. كان يوماً ممتع حقاً. أجل، تسلينا كثيراً. وكنت الأسرع. ما هي مغامرتنا القادمة يا أصدقاء؟ لنتسلق الجبل. لا، لنذهب مغامرة في الغابة. نطير مع الريح، نضحك ونلعب، نرفع الطائرات ونفرح ونغني. شد الخيط جيداً وحرك الطائرة برفق. ضحكنا معاً واستمتعنا باللعب. كل تجربة جديدة تجعلنا أقوى وأشجع. أصدقائي، لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم كل المغامرات الجديدة.